اهلا وسهلا ومرحبا. هيا صباح الخير، صباح النور. كيف ما تشوفوا لهني قصيت البطاطا مكعبات، ان شاء الله باش نعملوا مع بعضنا تستيره. قصيت البطاطا مكعبات وقليتها. لهني عملت ال sauce tomate، نقصت على روحي. لهني كعبتين عظم. لهني قصيت الفلفل مكعبات زيادة باش نقليه. لهني عندنا الزميمره هذايا باش نعملوها توا في الفارينه بالطبيعة مع بعضنا، نعملوها في الفارينه ونحضروها باش تتقلي. الزميمره هي الوقت نتاعها توا تتاكل بالبطيخ، معروفة برشا في رفراف ياكلوها بالبطيخ. حاسيلو حوت بنين برشا، معروف غني عن التعريف. اليوم باش نعملو ان شاء الله تستيره. حاسيلو حضرت قلت لكم ال sauce tomate والواحد ولا كيبتين عظم، تستيره راس رويس ماكم تعرفوا. باش نعمل جرينات فلفل، عملت 3 جرينات فلفل كبار، عملت 3 كعبات بطاطا، عملت 3 كعبات طماطم صوص. هذيك لازمه بالطبيعة باش نسطروها مع بعضها، هي حاضره مقصوصة، انا ما نعرفش نسطر، هذاك علاش عملتها حاضره، فهمتوني؟ لازم هذايا الحوت نتاعنا هاني قاعدة نعمل فيه باش يجينا مقرمش، باش يجينا بنينه. يا وينكم، شنو حوالكم؟ عجبكم الفيديو نتاع البارح؟ والله تعبت فيه، و les vues يا les amis باش نحكي لكم، les vues مازالت ماهيش كيف ما نحب انا. المفيد كل ما يجي من عند ربي مليح. حاسيلو لهني نعملو الحويتات نتاعنا. قالت لي ماما زيد سلاطه، قلت لها والله نجم نزيد حاجة باش نعمل التستيره والحوت. ها هو الحوت نتاعنا. والله البنات سخانه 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 سخانه، والكوجينه سخونة، وماكم تعرفوا كي واحد يعمل المقلي كيفاش يولي، والله ننهج ولي. ماكم تعرفوا كي واحد يعمل المقلي donc باش يسخن. عاد نكمل نعمل البطاطا، نعمل الفلفل، ونعمل التستيره نتاعي، ونقلي كعيبه الحوت. هكا والسلام عليكم، صحة وبشفي لي كلي، مع شوية بطيخ، مع شوية هكا شوية هكا، مع كويس العشية، الحمد لله والشكر لله. والله مش كيف ما في الشتاء كيف ما في الصيف، الدنيا سخونة اللطف. ديما ردوا بالنا على ابائنا وامهاتنا الكبار. ها هو الحوت نتاعنا بالطبيعة. توا نمشي نتفقد، نغسل يدي ونمشي نتفقد البطاطا. هذه اخر كعيبه، ها هي، ها هو الحوت نتاعنا. بالنسبة للواحد، ها هو الحوت. لهنا كيف ما قاعدين نشوفوا البطاطا نتاعنا قاعدة تتقلي. ياك ها خليوها مزيد شوية بهذيا. خلينا نمشيو نطلو من الشباك الاخر. كان تشوفوا في كرويت وكل شيء راهو الموستيكات. حبيت نطل بيكم شوفوا الدنيا، شوفوا الدنيا كيفاش فارغة، خسر ما فما حتى بشر، الناس الكل في ديارها ولا في خدمها ولا يستناو في الباك ربي ينجحهم بالطبيعة. والله العظيم الدنيا فارغة، هيا قايلة قايلة من 10 متاع الصباح. هذا واحد يلزمو يمشي يعمل تبحيرة. حسيبو لهني عندنا البطاطا نتاعنا، ديك الصوص نتاعنا حاضرة، البطاطا نتاعنا مازالت شوية. هيا اكتبوا لي les commentaires، مرحبا بيكم. اش عزت بيا البارح بنوته من مصر، والله عزت بيا عزت بيا، كتبت لي على الملوخية. وانتوما وينكم ما تكتبوليش؟ هيا اكتبوا لي les commentaires. كتبت لي عجبتها الملوخية نتاعنا نتاع تونس، هي ما ايباري مصراويه والله اعلم، خاطر قالت يا طنط. حاسيلو. لهنا البطاطا نتاعنا تتقلي، بعدها هي juste باش نحط الفلفل وشخبط شخابيط قالت نانسي عجرم، الفلفل والبطاطا، ونصب الصوص ونستر العظم، وهذيك هي التستيرة نتاعنا. نحط الحوت نقليه بقدرة ربي، ان شاء الله يجي خفيف روح في ساعة ما يتقلي. وكاهو les amis، هاكم تشوفوا في ال style كيفاش نعديوه من مقلي ما نخرجوش. والله كنت باش نعمل عجة وخبز المطلوع هذاك على ما تسهدت بالكوجينة، قلت نعمل عجة وخبز المطلوع، اما وقت عجنين وهي سهلة راهي خبزة المطلوع، juste تخمر. هي البطاطا نتاعنا شي طاب وشي مزيد. هيك ان شاء الله ربي يعطينا القوة وربي يعطينا الجهد في هالصيف هذايا. والله نحنا راس الرئيس ما نحيروش، ما نخمم في العائلات الكبيرة تبارك الله. والله اللي طيب طنجرة واللي ما تضربها كان بالمرق واللي تبدا معناتها والله تو الظهر هاو يذا، معناها النهار تعدى في القضية وفي هز منا حط منا قشر البطاطا قص البطاطا، الحمد لله الحمد لله. حاسيل واش حوالكم انتوما، اش عندكم جديد، شنو اخباركم؟ هيا تطاويتي نحبكم برشا برشا، نساء يتبعوا فيا نحب نشكرهم، وبرشا وخيات زاده. مرحبا بكم في القناة، تعملوا هاك ال s'abonner وهاك ال j'aime هذيك. كيف ما تشوفوا لهنا ça y est البطاطا نتاعنا، لهنا حطيت الحوت يتقليلي، كملت الفلفل والبطاطا. على غالب ما صورتلكمش والله يا بيه. حسيلو الحوت قاعد يتقلي، على مع بعضنا، نزيد شوية لما حالة. مزيد قاعدين نشوفوا. باش نعمل توا نحط الفلفل والبطاطا وال sauce tomate ونسطر كعبات العظم هذيك التسكينه نتاعنا، نصب عليها شوية زيت زيتونه، هي مفوحتها déjà بالفلفل الاكحل والتابل وحشيكم الملح. التسكينه نتاعنا بالنسبة ليها حضرت مع كعبات حوت مع شوية غله كويس العشية، الحمد لله والشكر لله. هكا هاو واش قالكم في دبارتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. هكا هاو les amis، توا نقلب الحوتات نتاعي. ان شاء الله ديما تعجبكم الفيديوهات وتتابعوها وتحبوني كيف ما انا نحبكم، ولا نحبكم اصدقائي من البلدان الكل. والله نحبكم تشاهدوا الفيديوهات وتستمتعوا وتعملوا روسيتات باهية وموهرة قدام بيتينكم. وديما كعبة الحوت يجي من جنب من هنا تعذبني والله هكا تقلبت. donc مازال عندنا الحوت باش نحطوه بعد هذايا، ان شاء الله يجيب لنا برك الغاز اللي واتي نعرف. لا والله الغاز معناها كويس. هذيك هو دبارة صيافي دبارة، ان شاء الله تعجبكم. وكهو والله كي نقولكم les amis انا نحكي لكم كل شيء، كنقولكم شنو شاهية شاهية شوية هريسة وشوية زيت زيتون وكعبة زيتون. اي والله العظيم شاهية هذوما نفطرهم انا. لاحظتي لابسة ستيرة في هالسخانة هذي وهزيزة هكايا تبدا باردة كوكا ولا فانتا ولا اللي هو. والله شاهية هكايا هريسة وزيت وشوية زيتون، نموت عليها هنا فهمتوني. حاسين وتو الحوت نتاعنا قاعد يتقلي، يحب له باش يتقلي جديدة. هانا مع بعضنا. والله في السخانة واحد ساعات يفطر حتى خبز ودليع والله. المفيد حاجة ترويه هكايا وتنحي السخانة ولا la vie. باش قال عليا انا تناجر ولا زيد نحنا ناس رويس، معناها ماناش شكلي متاع مستحقين طنجرة اللي يجي شبعنا والحمد لله. هذه عادة زميمرة كيف ما قلت لكم تاع رفراف ياكلوها في بنزرت بصفة عامة، معناها بالبطيخ. الوقت متاعها توا ما تبدا تستنى في الوقت متاعها على ما تعشقها. صحة باش فيلم يمشي تحبها يا لي تحبها. انا الحقيقة نحب السردينة في الحب، السردينة والنزلي. اما ماما تحب الزليمة وتحب، انا عندك النزلي والسردينة الحوت الازرق والواحد شو اسمها التريليا، voilà التريليا يا ما شاء الله نموت عليها. حاسيلو les amis ذي الحوت نتاعنا سخنت ما نكذبش عليكم، وباش نعمل التسكيرة نتقابلوا في ال présentation تاع الاطبقة نتاعنا. هكا هاو les amis، ان شاء الله نتقابلوا قريب شوي. هذه اصدقائي باش نقول لكم الزميمره نتاعنا، التستيره نتاعنا هاني عملتها قدامكم باش ما تقولوش ذكرى كيفاش ما عملتش قدامنا تستيره. هاني نخلط فيها، سطرت العظم منظر ما شاء الله ونخلط فيها. تو هذه يزيدوها رشه زيت زيتون هكايا، بالطبيعة كل وين تجي قدامنا شوية طماطم نعملوها هكا. باهي مادام ريتوها التستيرة ناقصة كان شوية زيت زيتونة مفوحة امورها واضحة. هاي توا نهز الحوتات نتاعنا سايي طابو يا ما شاء الله. ها نحطوهم لهنا. نسيت القراع يا البنات، شفتوا كيفاش؟ والله نسيت القراع في التستيرة. ميسالش هي تجيب باش قراع لا محالة. هذه الحوت نتاعنا يا ما شاء الله، الريحة تبارك الله. دايرة عادة ماما عملت لكم خبز والملوخية، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة نتاعنا. وان شاء الله لهنا باش نهز الحوتات نتاعي. كيف ما تشوفوا كوجينة خايضة، نزلوا 3 كبيت هكا. كملوا الحويتات نتاعنا هذوما. مادام انا عملت présentation تاع تستيرة. هاي les amis كيما تشوفوا التستيرة نتاعنا حضرت، هاي ما شاء الله. زدتها شوية زيت زيتونة. هذا الحوت نتاعنا حبيت ناخذ كمية صغيرة ونحطو في صحن الحوتة هكا يفتونا خف لف صايي. واللي يحب يزيد يفقس قاع بعضهم فوق التستيرة نتاعو دبر راسو. انا عملت اللي عليا. هيا توا نقول لكم ان شاء الله في فيديو قادم، انتظروني و bye bye.